صباح النور. السلام عليكم غزالات ديالي، ومرحبا بكم معنا في المحل ديالنا. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جولة في المحل اللي كنت غندير لكم من قبل. الصراحة مع ظروف العمل راه تعطلت عليكم شويه، ماشي مشكل. مرحبا بكم والف مرحبا اليوم معنا في المحل ديالنا. اليوم غنوريكم بزاف ديال الحويجات ان شاء الله، الجليبات، التويبات، اش عندنا في المحل. مرحبا بكم والف مرحبا. قبل ما نبداو الجولة ديالنا كنقول لكم الناس اللي بغاو يجيو عندنا المحل مرحبا بكم. حنا كنتواجدوا بالضبط في مدينة مكناس في سيدي بوسكري حدا البنك الشعبي. كاين البنك الشعبي واحد في سيدي بوسكري، هاد الدخلة ديال مكناس فين جايين حدا ال rond-point ديال سيدي بوسكري كاين بنك شعبي واحد. حنا في العمارة البيضاء اللي شاده ليه سميتها اقامه رمال، كنتواجدوا بالضبط في الطابق الاول في الشقة رقم 2. توقيت العمل المحل مفتوح من 10 ديال الصباح حتى 2:30 ديال حتى 2 ديال النهار، ومن 4 ديال العشية حتى 9 ديال الليل. والنهار الحد عطله ما كنخدموش، وهذا هو الوقت اللي كنجاوبوا فيه في التليفون. هذه هي الوقيته اللي كنردوا فيها على التليفون. نبداو بسم الله على بركة الله. الغزالات ديالي قبل ما نبداو ما تنساوناش من اللايكات، من ال partage ديالكم وداك التعاليق الغزالة. ونبداو بهاد البريصه هذه اللي كتشوفوا فيها هنا تبارك الله، يعني حاطه لكم جليبات، قفيطنات، شي حاجة غزاله. كاين حتى التويبات ما شاء الله، زدتكم التواب. هذه هما الاضافات اللي زدنا التويبات بزاف. زيدي سكينة عندي هانتوما هنا الجليبات، كاين الخير المعلم، يعني تبارك الله راه الخير موجود. اي حاجة بغيتوها غادي تلقاوها عندنا في المحل. كاين الليفه الاولى علاش خدامين دابا بزاف هي والكريب. بطبيعة الحال الموديلات كاين الراندا، كاين القطيب كما كتشوفوا، كاين الخير تبارك الله، كاين الخير وشي حاجة اللي زوينة، خديمه متقونه، خديمه دياريه. شوفوا معايا، يعني غادي ندوز لكم غير لقطات من داكشي اللي واجد عندنا في المحل. شوفوا تبارك الله les commandes مازالين كنخدموا في les commandes. شوفوا معايا الجليبه هذه تبارك الله ما شاء الله غزاله، هذه كلها الزرباطي باليد مع التنبات، درنا معاها هذا الفولار. يعني حتى لا بغيتي الجليبه ديالك بالفولار ولا بال sac ولا بالشربيل غتلقاي كلشي عندنا. شوفوا هذا الموديل فنيون، هانتوما كاين فيطنات، مازال فيطنات شي حاجة خفيفة، ومازال كنوجد لكم في القفيطنات، مازال داكشي غزال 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 غادي يكون ان شاء الله. غتلقاو عندنا حتى اللباسي. شوفوا معايا، شوفوا تبارك الله. وهادو قفيطنات حتى هنا ديال الياقوت. بالنسبة للتويبات عندنا الاميرة باش كنخدموا، كاين الاميرة double face وكاين الكريب. وهنايا عاوتاني كاين هكا سندلات حضاريين صواغي، كاين صبيبطات تبارك الله ما شاء الله. كاين في الجهة الاخرى البلاغي، وكاين السيكان هكا البلغه مع ال sac ديالها ولا مع البسطام ديالها، والسيكان كاين الانواع والاشكال ديال السيكان. هانتوما بالنسبة لل deux pièces غتلقاو الاختيار، عندكم le choix في ال deux pièces. الناس اللي كيبغيو ال deux pièces هادو ال deux pièces crêpe مع هاد الموسلين سقلي اللي تبارك الله عليه اقبال كبير في هاد الصيف هذا ان شاء الله في هاد ال deux pièces. شوفوا معايا، يعني اي لوين بغيتو في الكريب غادي تلقاوه. هادي غير هذا غير l'échantillon اللي حاطه لكم هنايا. وكاين طبيعة الحال ال deux pièces مع هكا الكريب مع جوهره imprimée. كاينه هاد الزواقه هادي، وكاينه هاد الزواقه هادي، وكاينه تبارك الله حتى هادي مع ال bleu marine. نشوفوا كيفاش طلعت. كاينه هادي وكاينه حتى هادي. وهنا كاين الشرابل مع البلاغي. هادي كاينه التلوينه ديال المليفه الاولى. وهنايا كاين جليبات كذلك، هنا كاين جليبات تبارك الله ما شاء الله. كاين الجليبات الخيرات هنايا ديال الجليبات ما شاء الله، كاين شكيلات زويونين. شوفوا معايا، شوفوا معايا هادي كاين موديلات اللي مازال ما عرضتهمش كاع ليكم. تبارك الله هذه كي دايرة. هانتوما على ال deux pièces عاوتاني هنايا. شوفوا deux pièces، deux pièces شي حاجة اللي زويونه تبارك الله. هاد العام تبارك الله خدمنا في ال deux pièces، خدمنا تبارك الله بزاف في ال deux pièces هاد العام. وهنا جديدة ديال المليفه، هادو الناس اللي كيبغيو المليفه، عشاق المليفه، ال seule pièce ديال الكريب. شوفوا معايا هاد الموديل، شوفوا معايا التونسي. يعني كتلقاي الجليبه، الاكثرية كتلقاي الجليبه بالعبارات ديالها مكتوبين فيها، تبارك الله. وكاين جليبات بحال هكا، هادو جليبات pratiques بحال هكا اللي وجدنا، عمليين بخدمة المعلم الكريب، كيجيو هكا مخزنيين كتيفات طايحين. حتى هادو راه شي حاجة اللي زويونه تبارك الله ما شاء الله. وهنايا كاين صنادل صيفيين باللوينات، كتلقاو عندي باللوينات، يعني اي لوين بغيتي غادي تلقايه. وكاين هنا البليغات والشرابل، شوفوا تبارك الله. تجي عندي هنا المحل غتخرجي مكسيه ما شاء الله، كلشي كاين. كاين بحال هادو تاني، هادو سنيدلات حضاريين هكا مع القفيطنات، مع جلبات حضاريين، مع اللبيسات. بالنسبة لهنايا كاين توبه ديال اللباسي وديال القفاطن. هنا كاين تبارك الله ما شاء الله البغوشي حرير، البغوشي حرير. هنا حطيت لكم غير التوب ديال القفطان، ولكن ممكن ديريه لبيسه ولا ديريه قفطان مغشي اللي مطلوبين تبارك الله بزاف، قفيطنات مغشيين هاد العام. هاديك الفوق تليجه مبره، كاينه عندي باللوان، انا غنوريكم التلوينه ديالها. هنايا موسلي سقلي مطروز هكا اللي كتبغي تزيدوا معاه كريب، اكثر كتخدم مع الكريب ولا المليفه، وكتقام لك جليلبه ثمن زوين، وكتجي deux pièces زويونه وخفيفة وانيقه. عندي تبارك الله مازال عندي تلوينه كبيرة، يعني هذه هنا غير échantillon. هذه اللوينات ديال موسلين سقلي، هاد البليصه خاصة بلا موسلين. شوفوا تبارك الله، يعني عندك كيفين تختاري. هاد الصابويات médical فيهم غير شي 4 ديال الحبات، يعني برومو دايرة، هما بقى لياش منهم بزاف. وهنا عاوتاني échantillon ديال deux pièces، نبداو من هنا. كريب مع crêpe imprimé كيجي غزال حتى هو نتوما، او الكريب مع جوهره imprimé، يعني اي لون بغيتيه راه غادي تلقايه. هذا غير échantillon كيفاش كيجيو. شوف مليفه اميره مع جوهره imprimé، راه عندي الزواقات وكاينين حتى اللوينات مختلفين تبارك الله. شوف تبارك الله ما شاء الله، deux pièces كتجي رائعة. شوفوا معايا هاد ال gris ال mauve، وهذا الفوق حتى هو موف مغلوق شي شوية. وكاين الفوق هذه المبرات اللي جا الالوان والاشكال، عندي المبرات اللي جا باللوينات. مرحبا بكم غزالات ديالي في البيرو ديالي هنا اللي كندوز معكم وقيته طويلة. الناس اللي كيجيو عندي للمحل اكثرية كنستقبلهم هنايا، حيت هاد البلاصة هذه خاصة ب les commandes، كندوز ساعات وساعات هنا الصراحة في les commandes. تبارك الله ما شاء الله هنا كاينين تويبات كثار حتى هنايا ما شاء الله. شوفوا معايا هنايا عندي ليكم مليفه مطروزه اللي كتبغي جليلبه تقاملها ولا القفيطه تقاملها بثمن رخيص، يعني كيكون الثوب déjà مطروز، يعني كديروا له خدمة خفيفة، القطيب بالزواق ولا بالعقيدات هكا stock ولا بعقيدة سنينات، كيجي خدمة واعرة. كريب مطروز حتى هو فيه لوينات رائعين. هنايا تلوينه كذلك اخرى ديال الكريب، كاينه عندي crêpe imprimé باللوينات والشكالات ديالو. شوفوا معايا قربي كاينه مزيان باش يبان لهم هذا الخير تبارك الله. حاجة اخرى عندي جوهره imprimé حتى هي عندي فيها تبارك الله تلوينه وتشكيله هنا على حقها وطريقها. مازال ان شاء الله نقدر ندير لكم فيديو مفصل على كل ثوب وكل موديل ديال الثوب. شوفوا معايا تبارك الله هذه كلها جوهره imprimé، كتجي قفيطنات خطيرة. كاين اللي كنخدموها له تكشيطه لبيسات، كاين اللي كتخدم قميصات هكا مع جليبات deux pièces، وكاينه الجوهرة البلدية حتى هي ما كنتخلاوش عليها. الجوهرة البلدية ديالنا اللي رائعة حتى هي بالالوان والاشكال، وعندي فيها ال capot وافي وكافي تبارك الله. كتلقى عندي 3 متر و30 في ال capot. حاجة واحدة اخرى الموسلين حتى هو التلوينه ديالو عندي كذلك هنايا. كاين البغوشي حرير échantillon ديالو، هذاك راه ناقص من الفوق اللي خدات داك السيدة تتعاودي تعوضيه. كاين عندي المبره تليجه هذه عندي فيها 7 ديال اللوان. هاد المبره هذه تليجه حتى هي خطيرة، هذه فنه. هذه المبره كيجيو اللبيسات بها رائعين. دابا نشارك معكم اللبيسات اللي وجدنا بها ال client ديالنا، واكيد غيكون عندنا حتى البيع. وكذلك كاينه التلوينه ديال المبره حرير، انا نزيد نشاركها معكم هنايا. راه هي كنهزو كنخويو وكنوليو عاوتاني. نعمرو مرة اخرى. كاين ها الباج، هما هاد التلوينه كامله، كاين الباج، كاين ال marron، كاين ال bleu marine، كاين ال rose bébé، وكاين هاد ال rose هذا، هاد البوردو، وكاين الباج مفتوح بحال غادي ال blanc cassé، هذا ال noir ديالها، كاين ال bleu roi، ال bleu marine، وكاين هذا شنو هذاك؟ الغوج. بحال rouge brique. بارد واحد اللوين، وهاد ال vert eau والزيتي، وكذلك هاد الحميمر، هذا ال grenat مفتوحه. هنا غادي كتلقاو حتى ال foulard، ال foulard على الاشكال والالوان. الفولار كاين بطبيعة الحال les châles حتى هما، يعني تبارك الله كتلقاي كلشي عندي. وكما قلت لكم، هاد البلاصة هادي هي اللي كندوز مع الناس ديالي هنايا، تبارك الله كندوز معاهم ساعات وساعات. الناس اللي كيكونوا يتسناو نوبتهم برا كيبقاو يقولوا لي: سليمه، تعطلتي، او واو واو، شحال كتشدي الوقت. كنقول لها: ودي لاله، راه اللي كتجي تدفع ال commande كنبغي نعطيها الوقت باش هكا تختار على راحتها يعني تقرر، تتفكر مزيان وعاد تقرر اشنو دير. ولكن ملي كتدخل هي عاد كتنسى اللي موراها، عاوتاني اللي موراها كتبقى تشكات، كتقول لي: سليمه، واش شحال ضيعت لك الوقت. كل وحده كتكون كتسنى يعني، وهي راه صافي حتى كتكعب بقوة ما كتنتظر النوبة ديال هادشي. ملي كتدخل عندي كتنسى عاوتاني اللي موراها. هذا هو الخدمه، يعني في les commandes كنبغي نعطي الوقت للناس مزيان اللي كيجيو عندي للمحل. في المحل حنا انا اللي كنخدم على les commandes في الواتساب. من طبيعة الحال الناس اللي كيدفعوا لنا commande في الواتساب راه كتخدم معكم سكينة حتى هي، تبارك الله كتعطيكم الوقت حتى كتختاروا وتقرروا، عاد كنبداو في ال commande ديالكم. مرحبا بكم، مازال غادي تشوفوا معايا. اجيو معايا، اجي معايا سكينه. وهنا عاوتاني هنا حاطه لكم الكريب هكا بالمتر. كاين هنايا الكريب روزا، كاين هنايا عاوتاني التلوينه اللي ما كاملاش برا كتلقاوها عندي في la mousseline. هنايا انا راه مازال عندي شي شوية د الروينه، ولكن عاد كنقاد شوية بشويه. شوف هانتوما، هذا la mousseline simple، مازال غادي نزيد ندخل فيه اللوينات، راه ما بقاوليش فيه اللوينات بزاف. كاين عندنا هذا la mousseline، هذا حتى هو كيجي خطير في الجديدات البياس، هذا رائع. كاين la soie وكاين عندنا حتى ال demi-soie. شوفوا معايا، شوف كاين تبارك الله اللوينات، يعني كاين اللوينات فيه تختاروا. ما شاء الله. هنايا مازال، هنا مازال ما يعني ما كملتش نقاد هنايا، يعني راه الصيت ومازال. هنا عاوتاني كنحطو هنايا السلعة ديال ال client، السلعة اللي تخدمت commande حدا الصنايعيه ديالي هنا كاينين، راكم مشدود تخافوش. هادو كلهم commande اللي تخدموا تحت الطلب ديال الكليانات ديالنا هنا وهنا، يعني ما كنخرجوهمش، ما كنخلطوهمش مع السلعة ديال البيع. صافي. يلا. صافي. وفي الدخلة لداخل بقات لي الدخلة ديال l'atelier، تما كنخدمو، تما كنفصلو، تما كنرومو، وها تما فاش كنقضيو اكثر من نص النهار ديالنا، يعني تما فين كندوزو اغلبية الوقت ديالنا في l'atelier لداخل. ان شاء الله مرة اخرى وفي ساعة اخرى ان شاء الله نشاركها معكم. كنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، كنتمنى المحل ديالنا يعجبكم، ومرحبا بكم. الناس اللي بغاو يجيو عندنا كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. الناس اللي بغاو يدفعوا commande مرحبا بكم، مازال كنشدوا les commandes، يعني حاولوا تدفعوا بكري باش هكا نتفاداو داك ال retard ونتفاداو داك المصيفطه اللي غنصيفطو معطلين، خصوصا الناس اللي غادي نصيفطوا لهم خارج ارض الوطن. مرة اخرى كنبغي نشكركم والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.